على بركة الله نبدأ. قال لك المكتب توصل له، واخا يعياو ما يتعرضوا لك، واخا يعياو ما يخططوا، هما يخططوا وانت تقول يا ربي، وربي تيستجب وما تيكون غير اللي بغى الله. لما نطول عليكم يا سيادنا، حكايتنا هي الحكاية القديمة اللي مازال كتعاود اساليب مختلفة، ولكن بحال الحكاية ديال اللي يبغي راسو ويبغي ليه الخير وما يبغيش الناس الخير. انت هادي واحد يبغي راسو، ولكن نبغي الناس كما كنبغي راسي. هذا محل ندخلو في الحكاية. هي حكاية ساهله، حكاية ديال واحد البنت وديما اللي تيكون زوين ومقبول تيكون محسود، مسكنه عندها غير داك الزين وداك السالف وديك الكياسه وديك الباقه في الهضرة. هي علاش حسدوها؟ ما مسكينه ما عندها لا فلوس ولا باها لاباس عليه ولا امها ملي جامعين اللويز على باب الله كيضربوا تماره ويضربوا تماره يلاه باش كيصوروا ديك اللقمة. ما علينا. المهم يا سيادنا، هذيك العائلة حاطين عليها الناس. علاش؟ لانها محتاجه. اجي سكي لينا، اجي جيبي لينا، اجي حطي لينا، اجي هزي لينا، اجي مدي لينا، وديما مساكن ما كيقدروش يقولوا لا. على محل الناس في الحرارة كيشدوا بناسهم وما يصيفطوا لك غير ديك البنية مسكينه عويشه تمشي تسقي، عويشه دوز من الهي، كاين السم، كاين الحرارة، عويشه هي اللي تخشى في هذيك يكوري وتجبد وتعطيهم. ما علينا، سير يا حل وجي يا حل. عويشه جات الشتا طيحات ليهم ديك البريركه. اش نديرو ما نديرو؟ قالت لهم ودي ما عندنا ما نديرو، غادي نمشي عند حبابي نسكن معاهم. ايوا بداو هما الدوار يشوفوا كيفاش نديرو ما كيفاش نديرو. ولا هما كيخدموا لينا، ما كيتساواو معانا، ما كيتشرطوا علينا. اجيوا مشيو ليهم شوفوا ليهم ديك الدار القديمة ياك ديال دوك الناس كاع ما تيسولوا فيها، نمشيو نتساوموا معاهم ونتفاوضوا ونشريوها ليهم ويجلسوا معانا. داكشي اللي كان. هما مساكن يضربوا تماره لا باها ولا امها ولا خوتها ولا هي. فرحوا بديك الدويره كل مرة وخلطوا شوية ديال الطين اللي بقى لهم الوقت ويلبخوا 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 حتى لواحد الساعة. جالسة مسكينه عويشه في واحد الحرارة مسهوطه تتسمع شي تخرشيش. ماضت كتبان ليها واحد اللفعه، الله ينجينا وين نجيكم. عرفتي مسكينه بغات تموت بالخلع. كيتبي اش غادي ندير؟ الا جيت نقولها لمالين الدار غادي نخلعهم، الا ما كي غادي ندير يا ربي. بقات كتشوف ديك اللفعه، قالت ليها شوفي دخلت عليك بالله، انا ما بغيتش ناديك، حنا راه حنا جايين على باب الله وبغينا نتستروا هنايا. الا كانت هذه دارك وكنتي ساكنة فيها حنا نخرجوا منها، اما تاديناش عافاك خوتي عزازين عليا وبا وامي هما عينيا. الا كنتي بغيتي تاكلي شي حد ولا تقرصي شي حد ولا جاك الجوع هانا. وهي تعري على دراها ومداتها لديك اللفعه. هي كتحس بشي حاجة هكا كدير ليها بحال هكا. اللفعه ما هداتهاش، كتشوف فيها والواس داك الدين ديالها وتدير ليها بحال هكا. هويشه بحال نزلت عليها بواحد الهدوء والسكينة. يا تاش غادي يكون كاع كاينه شي حاجة اللي كثر من الموت. دير لها ديك اللفعه ها ها ها. شافت فيها عويشه وبقات غادية ديك اللفعه غادية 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 وصدوا في عويشه وبحال كدير ليها براسها. وبقات متبعها عويشه، متبعها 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 اذا حتى دخلت لواحد الغار وكتخرج اللفعه وتدير ليها بحال هكا براسها. يا ربي واش بغات تقول لي هاد اللفعه؟ دارت بيديها هكا بقات داك الغار تيتحرست وهي تتخشي يديها وتتجبد واحد القلب. جبدات واحد القلب ها مربي لويس، وهي تتشوف فيها هذيك اللفعه ورجعت للور. قالت اش ندير ما ندير. دات مسكينه الطلميط ديالها هكا، ديك اللفعه تدير لها بحال هكا وغادي هذيك اللفعه وعويشه تبعها الحرارة كلشي مصاب. وهي ترجع ديك اللفعه لبلاصتها وتدير لعويشه هكا بحال تقول ليها معنى خزني هاد الكل هنا لداخل. ايوا قالت عويشه اش غادي ندير ما ندير. قالت لها واش شوفي الا كنتي كتفهميني انا غادي نغطي عليك نخلي لك غير واحد البلاصة منين تدخلي وتخرجي. انا غادي نهز شوية اللويز ونعطيه لمي وبا نديرو بيه شي حاجة. ايوا كان يا ما كان. قالت لهم اجيو هادو راه لقيتهم اللويز فين لقيتيه؟ قالت لهم شوفوا سكتوا ضربوا الطم. دابا راه شافتنا القبيلة راه غيديروا لنا حاله. قلت لها واش غادي نديرو؟ قالت لها غادي نمشيو نقولوا بان شي واحد في خوتك امي ناس وراه جاتنا الخبر وغادي نمشيو ندفنو. وبلا راه عطاونا هاد الشيء في حقنا، وغادي نجيو وغادي نشريو واحد الارض وغادي نشريو وغادي نديرو ونديرو. قالت ليها واخا، قال لها با واخا، قالت لهم ها انتم تخرجوا هادشي لخوتي. قالوا ليها صافي ما غاديش نخرجوه. جا داك اللويز مشى وبكا وهادي وجاو، قال لهم ودي حنا بغينا نشريو شي ارض، منين جاكم الفلوس؟ قالت لهم ودي حنا حقنا في الورث، شراو ديك الارض ما كاين مشكل. عاوتاني ديك تخصهم الفلوس، عاوتاني ديك مشات عويشه تتفكر تتفكر يا ربي كي غادي ندير كي غادي ندير. جات جي ثاني اللفعه دارت ليها بحال هكا، طارت ونزلات. قالت ليها واش عرفتينا بلا تخصينا، يدير ليها اللفعه بحال هكا وخرجات. وكتقول لها وكي ندير دابا تنجبد. خرجات دارت يا عويشه ها ها ما لقات حد، وهي تحفر ثاني على ديك البلاصة وهزات منها ثاني واحد شوية ديال اللويز. وهي تقول ليها امها، قالت لها بنيتي منين جبتي هاد الشيء؟ قالت ليها امي ايوا نكذب عليك، راه كون شتي راه كان داز واحد الفكرون وهو يقول لي السلام عليكم، قلت ليه وعليكم السلام، وراه هو يعطيني هاد اللويز. قالت ليها الفكرون هضر، قالت لها الفكرون هضر، ايوا قالت ليها العجب. هادو ثاني بداو تيصاوبوا في ديك الدار وتيشريو البقر وتيشريو، وهما ينوضوا الناس. عيط لها الشيخ قال لها اجي منين جاكم هاد الشيء؟ نتوما سرقتو هاد الشيء. قالت لي يا سيدي والله ما سرقناه، لا سرقتو ما سرقتو، لا. قالت لي راه غير من داك الورث. قال لها غادي تزقري ولا راه غادي نقتلك ولادك قدامك. قالت لي ودي راه ما حنا راه ما درنا حتى شي حاجة، راه ما سرقناش، راه ديالنا، وراه حقا واحد الفكرون هو اللي داز وقال لبنتي عويشه السلام عليكم، قالت لي عليكم السلام، هو يتحل لي الظهر وهو يعطيها سميتو لويس. وبداو تيضحكوا، واجيو تشوفوا راه سرقونا ما سرقونا. صافي قالوا غادي نديروا عليهم الحد، غادي نشدوهم وندوروا عليهم السناسل وما نبقاوش نعطيوهم لا الماء ولا الماكلة 3 ايام حتى يقروا لنا منين جابوا هاد اللويز. ايوا هما تيسنسلو فيهم تيسنسلو فيهم تيسنسلو فيهم. في الليلة الاولى ديك اللفعه مشات لهذاك الشيخ ديال القبيلة وهي تضرب ليه الولد الكبير، حطاتو ما جاو فين يجريو به، شرطوا ليه سلقه وازرق مات. الليلة الثانية ثاني نسيبو مشاو ليه حتى البنت الكبيرة اللي قربت تزوج ثاني تعطات مات. وديما بسيت تقرص هذاك ويهزوه سميتو كتبان اللفعه كتمشي تتجري. قال واش نديرو ما نديرو واش نديرو ما نديرو، حتى دوزات على شي 4 الخيام تيقولوا هما الخيام ديك الساعة، شي 4 الخيام ولا 5، وهي كتقتل ليهم فسميتو. الخيمة الخامسة بقات غادية بشوية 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 حتى تبعوها حتى مشات دخلت لعند ديك الدار. ويجيو لعندهم قال لهم اجيو قولوا لينا واش ما كانش عندكم شي حشرة في الدار ولا شي حاجة. قال لهم ودي حنا ما شناش. قالت لهم عويشه هي ياك الفعاها كي دايرة وها كي دايرة. قالوا لي هي. قالت لهم هي هذيك ما كتادينا ما كتقيسنا، وراه معاطيه معاها العاد اللي قاسنا غادي تقتلو. ايوا وجاو سمحي لينا يا بنتي ما نعاودوش، حنا مزوقين، غير رغبيهم علينا، غير رغبيها ما تقيسناش، غير ما تاديناش. قالت لهم شتي علاه حنا اديناكم باش نتوما اديتونا. شكون هذا اللي تسرق ليه اللويز؟ قولوا لنا هذا اللي تسرق ليه اللويز فيكم ومشى ليه اللويز حتى درتو لنا هاد الحالة وخليتونا بالجوع بالعطش. بقاو تيحزروا وهذا ويذبحوا، حنا نذبحوا ديك اللفعه، حنا نديرو ديك نديرو، حنا نجيبوها سميتو، حنا نعاونوكم، حنا. قالت لهم شوفوا ما تعاونونا ما نعاونوكم، عطيونا التيقار. واش عقلتوا على دوك الايام اللي كنتو مدوزين علينا؟ واش عقلتوا على انكم تتخدمونا كبار وصغار ووالدينا تا هما كتخدموهم على باش تعطيونا الشياطه ديال الماكلة، وملي ربي حن علينا بغيتو تنتقموا منا. قلنا لهم حنا مزوقين فيكم، ما نبقاوش نقيسوكم ولا ندوزو من حداكم. ولاو غير دار الشريف دار الشريف دار الشريف دار الشريف دار الشريف دار الشرفة. عافاكم عطيونا البركة فين ما مرض شي واحد. اسيدي شكون اللي قال لكم حنا تنعطيو عافاكم عافاكم. ونفسانيا تيحسوا بروسهم باللي راه غير تيجيو تيقول عافاك راه حطي لنا يدك، عافاك راه عمرو لنا ياتي ونشربوه، ويجيبوا الذبايح ويجيبوا سميتو ويجيبوا. وكتقول ليها والديها اوا يا بنتي فين تحرفتي على هاد اللفعه؟ كتقول لهم سكتوا كتقول لي يديك اللي يخليك ما تاديوها ما تقيسوها، راه الا ما اديتوهاش ما غاديش تاديكم. ايوا سيدي، وهكا دازت عويشه الدريويشه اللي ربي فتح على والديها وعلى خوتها بيبان الرزق. وشفتو كيفاش القبيلة انها كتخاف ما كتحشم، ما حشماتش من وجه الله، ما قدراتش دوك الناس اللي شقاو وطاحوا وناضوا، وخلات ولادها كتخليهم في الظل، ولاد القبيلة وبنات القبيلة يبقاو في الظل. ولكن والدين عويشه وخوتها وعويشه براسها تمشي في الشمس وتسقي في الشمس، وربي بغى يحن عليها، ولا بغى ربي يحن على الواحد راه كيحن عليه. اذا انت اللي هنا تنخليكم ونقول لكم دائما وابدا ما نظلموش، نوسعوا هذا ونصفيو هذا، وهذا الا ما خرجش الحكمة نديروا ليه السلسلة ونديروا عليه الكمامة. سلام.